السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أخي. اليوم نبدأ المجلس من تلاوة القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله. ما أجمل هذه السورة. نعم، هذه السورة التي تتكرر دائما في كل صلاة، فنحتاج إلى تفسيرها، وأخونا إبراهيم يفسر لنا، أليس كذلك؟ بلى. فابدأ بالآية الأولى. الحمد لله رب العالمين. علمنا الباري جل وعلا كيف ينبغي أن نحمده تعالى ونقدسه ونثني عليه بما هو أهله. يقول الله تبارك وتعالى: الحمد لله رب العالمين. يا عبادي إذا أردتم شكري وثنائي فقولوا الحمد لله، اشكروني على إحساني وجميلي إليكم، فأنا الله ذو العظمة والمجد والسؤدد، المتفرد بالخلق والإيجاد، رب الإنس والجن ورب السماوات والأرضين، فالثناء وشكر الله رب العالمين. يا أخي فسر لنا الرحمن الرحيم. الذي وسعت رحمته كل شيء وعم فضله جميع الأنام بما أنعم على عباده من الخلق والرزق والهداية إلى سعادة الدارين، فهو الرب الجليل العظيم رحمته دائم الإحسان. وما معنى مالك يوم الدين؟ أي هو سبحانه المالك الجزاء والحساب، المتصرف في يوم الدين تصرف المالك في ملكه. وفسر لنا إياك نعبد وإياك نستعين. أي نخصك يا الله بالعبادة ونخصك بطلب الإعانة، فلا نعبد أحدا سواك، لك وحدك ربنا نضل ونخضع ونستكين ونخشع، وإياك ربنا نستعين على طاعتك ومرضاتك، فإنك المستحق لكل إجلال وتعظيم، ولا يملك القدرة على عوننا أحدا سواك. فما معنى اهدنا الصراط المستقيم؟ أي دلنا وأرشدنا يا ربي إلى طريقك الحق ودينك المستقيم، وثبتنا على الإسلام الذي بعثت به أنبياءك ورسلك وخاتم المرسلين، وجعلنا ممن سلك طريقك المقربين. ما معنى صراط الذين أنعمت عليهم؟ أي طريق من تفضلت عليهم بالجود والإنعام من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. أكمل لنا هذه السورة بغير المغضوب عليهم ولا الضالين. أي لا تجعلنا يا الله من زمرة الأعدائك الحائدين عن الصراط المستقيم السالكين غير المنهج القويم من اليهود والنصارى. شكرا لك يا أخي.